تونس أقدم منكم وأحسن منكم ومثقفة عليكم بناسها وبرجالها. انتم الجواعة، اللي يحكي بالفلوس كان الجيعان. déjà جواعكم التبون. نقصوا شوية من شرب حرابش منع الحمل، أثرت فيكم، وليتوا كلكم نقوشة طحانة. زح خمموا في الأجيال القادمة، كلكم مش تطلعوا نقوشة طحانة خماج. ها à ce point توا فيديو، هذا الفيديو بين انا والمغرب العزيز على قلبي. انت ايش خاصك؟ شو مدخلك؟ انا باش نحب ولا باش نحترم ناس مسخه كيفكم هكا؟ سلفتوا علاقات خاصة بينكم، بين تبون ورئيسنا العزيز الغالي، علاقات، جيت تحل في جلغتك يا طحان. اسأل عزيزك اللي طيشتوا له الجمجمة نتاعو في فرنسا وهنتوهم وما روحتوش بيهم. ماكم تحكيوا بروحكم شواكير افريقيا، شواكير افريقيا، ومطيشين الجماجم نتاعكم في فرنسا كيكة تاع الشهداء. اخي تعليق جاي لهنا طحن عليا يا ميبون، يا اللي ماكش راجل. تي برا روح بالجماجم نتاعكم ووليو رجال. تي نعرف نقوش، نعرفوا تشربوا في حرابش منع الحمل، نعرف اللي عندكم ماكله كلها وسخ واباحيات. شو اسمها، سكران طايح من الدروج، كحلوش كحلوش وقلبه ابيض، بوسو ما تمسوش. نعم الله عليكم وعلى الحضارة نتاعكم. تي ما عندكم شيء. شبيك رخيص؟ شبيك ذليل؟ تو انت يا عبد، تي دخلت ال profil نتاعك لقيتك كل قحبه، حاشا من يسمع. تي منظر. تي برا سالي عزيز قول له تونس شكون. يا حسرة وقت اللي مدينا لكم القشابيات قبل كالذلال، دخلتوا لتونس لاجئين، دخلتوا لتونس مدينا لكم الخير والبركه. تو وليتوا عباد في عوض اللي باش تقعدوا تسبوا فيه من لا من تيك توك الواحد الواحد، وكالعادة تعاودوا في نفس الموضوع. براو وقراو ثقفوا، خاطر شي تجيو تعديو كان في تونس. مش خير تولي عندكم اطباء ومهندسين وكذا؟ مش خير من اللي جاي تسب في للاواتك وفي سيادك؟ اخيت عليكم على اصلكم. زيد ما بين القيروان والقراويون حديقة حيوان، ما كذبش اللي قالها. شر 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 من هنا يرخاش.